مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدنا نشارككم معنا في جولة في ملامح تاريخية ومعالم تاريخية في أريحة اللي هو قصر هشام. تعالوا معنا نورجيكم. هلا احنا في قصر هشام. هذا القصر بني في العهد الأموي في عهد الخليفة هشام بن عبد الملك، وقيمته تاريخية جدا إنه وهي في العصر الأموي أكيد انبنت، وتقريبا له حوالي 1400 عام. رح نورجيكم، يمكن انتم رح تشوفوا تقولوا ايش هالقصر اللي ما فيش فيه مباني واضحة الملامح. هذا اتعرض لهزة أرضية في القرن الثامن، وحاولت فيما يعني بعد ما دخلت السلطة يحاولوا الترميم قدر الإمكان مع الحفاظ على أثريته. مجد زيحي رح نورجيكم أهم الملامح فيه، يعني جولة هيك نمشي معكم في الكاميرا جولة وأهم الملامح اللي فيه. هلا رح ندخل معكم على المتحف اللي بتحدث عن بعض المقتنيات الأثرية للقصر. هلا احنا اعزائي المتابعين في المتحف الموجود في قصر هشام. هاي اللوحه بتورجينا اللي كانوا عايشين في مدينه اريحه في الزمان كيف كان لبسهم، واغلبهم زي ما انتم شايفين اغلبهم مزارعين. فهذا اهم الاشياء والمقتنيات اللي كانت موجوده. وانتبهوا كمان للزي، كيف زيهم، وهاي بعض الاحجار اللي كان مبني منها القصر كمان. هاي الحجاره والمقتنيات اللي كان لقوها موجوده في قصر هشام. في شيء موجود على شكل حيوانات هيك رسومات، وفي زخارف على شكل وردات مثلا. هاي كلها الحجاره القديمه. هاي في منها هون شوف على شكل طيور كمان، طيور، بس هذه كانت زمان ملونه واشياء، بس طبعا مع الزمن كل شيء بتغير. هاي هون في كمان اشي من رؤوس، كلها رؤوس بشريه زي هيك، شايفه كيف؟ هلا كمان هي في هون شجره الحياه. هاي هون بعض النحاسات والقوارير اللي كانوا يستخدموها في الطبخ. شوفي قديش احلى هاي الاشياء القديمه. هاي زي مقتنيات. هاي كانت في الحياه اليوميه يستخدموها، اشي برونزات، اشي هاي مصاري. العملات الجنيه. ايش الحجر؟ هاي مثلا عندك قطع نحاسيه. هاي شو هاي زخارف للضيافه كانوا يستخدموها، الطناجر مع الاواني، الكاسات زي الصحون، الكاسات هاي كلها كانت من فخار، كانوا يستخدموها للطبخ. هاي عاملينها للطبخ تحضير. هاي كلها اشغال طبخ، يعني كلها هاي القديمه اللي لقوه حاولوا يركبوه ويعيدوه، ضل عندهم اشياء بسيطه ما قدروش. هاي كاسه قديمه من كاساتهم، يعني افهم من الحكي. اشياء كثير حلوه. هاي شو مالك انت؟ يعني عم تحكي عن تاريخ، عم تحكي عن حضاره. ايش هذا؟ هذا احنا نفكره فحم، بس هذا تمور مفحمه. شوفي كيف كان زمان. يعني. قديم جدا جدا. وهذا كأنه زي عنب كمان هيك من القديم. هذا تمر كلها هاي. وهاي الفخارات كمان كلها كانوا بيستخدموها في الطبيخ والمي وهاي الاشياء. بالطبع المهتم في التاريخ والحضارات رح يكون مبسوط على هذا الفيديو. بس انا اللي بلاحظ انه في كثير ناس بقولوا لك احنا لما بنروح نسافر ما بنحبش نروح على متاحف، ما بنحبش الاشياء القديمه، مع انها هي بتكون لب الحضاره ولب التاريخ والثقافه. هذا كانوا يولعوا فيهم الضواء، وهذا شو اسمه الشمع السراج القديم. لا نمشي عن الجسر. شايفين كيف هون كيف الاسهم هم عاملين مسار للسائحين او الطلاب اللي بيجوا او ايا كان، اسهم ملاحظين وحاطين لوحات تعريفيه عشان يكون في نظام في عمليه المشي، عشان ما يكون في مشي على الاماكن على المقتنيات الاثريه، لانه كتر الدعس عليها بيأثر. فهم عاملين مسارات خاصه
عشان يتم المحافظة عليها أطول فترة زمنية. الحجار هاي كيف منحوتة طبيعيا، ناحية طبيعيا. يعني هي كيف كانين نحتينها. يعني بتسعى دائما وزارة السياحة إلى أنها تعمل ترميم وتظبط قدر الإمكان. هذا كان مشتى شتوي ما لحق يشتي فيه، صار في زلزال وجرفوا له، راحت عليه يعني. ما لحقش يعني يسكن فيه. هاي احنا جايين نزوره. بالضبط. هاي النجمة اللي هي تتميز بسداسية الأضلاع، لها 6 أضلاع. في له كمان اسم غير قصر هشام، اسمه قصر النهجر. النهجر. شايفين؟ هذا هو. هلا رح نروح معاكم لأكبر لوحة فسيفساء على مستوى العالم موجودة في هذا القصر. والله كبير القصر. بالضبط. هلا رح نورجيكي قديش اللوحة كبيرة وقديش مساحتها. هو هذا القصر اللي شايفينه كان هو عبارة عن جوامع وحمامات وقاعات استقبال، يعني كان قصر كامل. ولكن الزلزال ما خلاه على حاله، ولكن بضله تاريخ وإشي مهم في تاريخ أريحة. هذا الموقع من أهم المواقع التاريخية، قصر هشام في محافظة أريحة والأغوار. يلا مع هلا انا بدي احكي من ورا بس عشان شايفين هاي القاعة اللي هيك زي القبة. هاي في الحكومة اليابانية ساهمت في انه محل ما احنا رايحين نورجيكم هلا اشي كتير رائع بجماليته، بتاريخه، بعظمته، بالفن اللي هو فن الفسيفساء. هي هاي المظلة عملت حديثا حتى تحمي اللي بدنا نورجيكم اياه هلا من جوا لوحة الفسيفساء. هذا اصغر سائح معنا هيو. ها احكي مرحبا. قول له مرحبا. لا يتعرف على قصر هشام. هلا رح تدخلوا معنا جوا وتعالوا شوفوا قديش الفن ايام العهد الاموي كان راقي. طب هاي غرفة ايش كانوا عاملينها؟ هاي هلا احنا محل ما احنا ماشيين، اول اشي شوفوا انتي ركزي لهم للمتابعين على لوحة الفسيفساء الارضية من هون من هون من هون، اذا بتقدري تاخذي لهم ابعاد. استني خلينا اصور من هون. هاي عشان يقدروا يشوفوها، بس اذا بدي هلا هاي كلها فسيفساء الارض كلها طلعي. مساحتها 829 متر. ممنوع ننزل عليها. أكبر لوحة فسيفساء متواصلة على مستوى العالم، ووزارة الآثار مع السياحة باستمرار بتعمل إعادة ترميم. أنتم ملاحظين مع الزمن كيف في أشياء خافتة، في أشياء عوامل التعرية قبل ما يصير هذا المظلة. عشان هيك عمل الجسر هذا. فهلا وين ما أنتم ماشيين هاي اسمها قاعة الاستقبال. هاي السجادة كلها في قاعة الاستقبال، كان يستقبل ضيوفه بهاي القاعة، فكلها كانت فسيفساء ملونة. والله كاين امبراطور الاخ. احنا مبسوطين بقصر هشام. قديش كان في فن وابداع بالبنى تشييد البنى. قديش كلفته فكرك؟ هذا اللي مش قادرة أقول لك إياه، في الجنيه ولا في الدرهم. اكيد في العملة الفلسطينية القديمة. أكيد أنتم مستمتعين معنا في هاي الجولة، لأنه مش كل الناس بيقدروا إنهم يدخلوا عنا ويجوا يشوفوا هيك مكان. فإن شاء الله نكون موفقين قدر الإمكان إنه نبث لكم أهم الملامح في هذا القصر. ايش هذا؟ بير؟ هاي برك سباحة. استني هاي هون ايش؟ هاي كانت برك سباحة. والله يسبحوا. هاي كانت برك سباحة. مش معقول. يلا دقيقة. كم بركة؟ استنوا عدوا لي كم بركة. 3 والله هاي كل الأمير يقعد على بركة. يعني معانا الأخت المصورة هناء لأول مرة بتدخل هذا المكان، فهي معجبة فيه كثير. إن شاء الله تكونوا معجبين زيها، بس هي اللي هامها إنه قديش تكلفته. صراحة كلف يعني.
انا عجبتني الفسيفساء، طلع ما اجملها. شايف طب يعني هذا البنى حجر تقيل، كيف الزلزال هده يعني؟ الزلزال لما يكون 7 أو 8 أو 6 يعني طلع الحجار يعني خميله. بعدين هاي اصلا كلها قاعه كان يستقبل فيها الخليفه ضيوفه، هاي قاعه كلها طلع له خليفه. بس شوف اللوحه ما اجملها، لو تقرب عليها هي قريبه اكثر من هيك بوقع التليفون. انت تخيل اذا كان سجاد وشيء بجنن. والله يا جماعه كثير حلو، يعني يا ريت تيجوا تشوفوا على الطبيعه، اجمل من التصوير 100 مره. سجال ولا صعب؟ لا هي بدي اعمل زوم. هاي ايوه شايفين هاي الشجره هي فيها غزلين على اليسار وعلى اليمين غزال واسد. ايش العبره من هاي الشجره لما صار يسموها الغزل والاسد؟ هنا بيدوروا على الحروب والشر في الحياه والحروب. اما الغزلين اللي عايشين في سلام وتبات وامان اللي هي عن السلام والهدوء والخير. كانه كان هون يقعد على هذا مقعده. هي عباره عن جزء من الديوان، يعني شيء للعيله هاي. يعني هاي قعده العيله. قعده العيله. حتى قعده العيله عنده مرتبه. كمان كان يستقبل فيها الضيوف، يعني هذا زي ما بيحكوها امير المؤمنين. انا بقول هون يمكن كان يحط كرسيه وعرشه ويقعد. ايش هذا ميسون؟ هذه حمامات فيها النظام الحمام الدافئ والبارد. فكرت بدي يعني احنا بنحكي عن حالنا هلا في تدفئه، بس يعني ايام العصر الاموي كان موجود، كان في شيء اسمه نظام الحمامات الدافئ والبارد، يعني حسب الفصول. بس هم بالطبع تعرضوا لانهيارات يعني عدا عن الزلزال، ولكن شوفوا رغم انه بقايا اللي ضايله، ولكن هاي البقايا قديش قاعده بتنقل صوره عن فخامه وضخامه هذا البناء الرائع. قديش كان في عندنا مهندسين معماريين. هناك ايش الحمام الساخن هداك؟ هلا هم عندهم اسمينه ABC شوفي هون زي قاعده وزي ما بعرف ايش تحتها. تعالي قولي لنا هون ميسون هاي ايش هاي؟ هلا هو هون اللي بيجي شخصي، هي كلها حمامات، بس كانت الحمامات نظام ABCDEF، يعني كيف بيصير مسار المي البارده لحتى يوصل للحمامات السخنه، يعني خط هندسي رائع. شو بعرفني؟ لا لعيلته يمكن كثير عيلته، ما يمكن متجوز 50 وحده يا دوبك يلحقوا يتحمموا. يعني يا ريت ابن ابنك يقول لي طنط ولا خالته، هنا بناديني باسمي. لا الولد شايل التكلفه، الولد حاسك صبيه يعني بنت 20 سنه مش قادر يشوفك ست كبيره. مش عارف. على كل حال ان شاء الله نكون موفقين. بتعرفي ميسون قبل ما تحكي انا كنت افكر قصر هشام، بس هاي النجمه والعمودين اللي جنبيها. بتعرفي انصدمت انا بالجمال الموجود، والله كنت افكر بس هدول برا. يعني احنا من خلال تعريفكم في المكان حتى المصوره اللي ساكنه في اريحه اتعرفت على المكان، فشكرا إلنا اللي جبناها تصور عشان تعرف المكان. شكرا لكم صراحه لانه اشي فخم معنا في الجوله. كثير حلو، انا استمتعت في التصوير. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا في الجوله، وقدرنا نعطيكم نبذه لو بسيطه. اكيد كلكم يمكن كثير ناس مطلعين من خلال جوجل، او في ناس اجوا زاروه، بس اللي ما تمكنوا انهم يزوروه حاولنا نعطيكم بعض المعلومات القيمه عن هذا المكان اللي انشئ في عصر الملك هشام بن عبد الملك في العصر الاموي. دمتم بخير، يا ريت تحطوا لنا لايك كبير وشير لهذا المكان الجميل. يسعد اوقاتكم.